هذا واحد الشاب سميتو ياسر، عايش مع الام ديالو في حي بسيط. عزيز عليه الرسم بزاف. الحلم ديالو بغا يكون رسام معروف، ولكن اول مرة عرض لوحاته في المعرض ما عجبو حتى واحد. قالوا ليه الناس: خليك من داكشي، راه ما عندكش الموهبه. ياسر رجع للدار وهو حزين بزاف وبغى يحرق كل لوحاته، لكن الام ديالو قالت ليه كلمة بدلات كل شيء: اللي ما كيعرفش يرسم اليوم يقدر يرسم الدنيا غدا، غير صبر وتعلم ولدي. ومن داك النهار ياسر بدا كيتدرب يوميا، كيغلط وكيصحح، كيغلط وكيصحح، حتى ولا رسام محترف. وفي نفس المعرض بعد عامين الناس كيتزاحموا باش يشريو اللوحات ديالو. والعبرة في القصة: الفشل ماشي نهاية الطريق، راه بداية ديال النجاح الحقيقي.